معلقتين بابريكا، وراح نحط الشطة حسب الرغبة، يعني اللي بحب انه يكون حار يحط. في عنا بهار الثوم وبهار البصل، كل شي معلقتين كبار. بنحط معلقة صغيرة من الملح وشوي، وهنحط معلقتين كبار زبادي، او لو موجود لبن رايب عادي ما فيش مشكلة. لبن رايب احسن. راح نخربطهم كويس، ندمجهم يعني. وراح نتركهم بالثلاجة ساعة عشان البهارات يعني تاخد راحتها في الدجاج. خلاص وقف. علينا. في عنا هنا كوبين من الدقيق، راح نحط عليه معلقتين من البابريكا، بهار البابريكا. راح نحط شطة، نفس البهارات اللي حطيناها على الدجاج راح نرجع نحطها على الطحين. بهار الثوم، ونحط شوية ملح. وبنخليهم على جانب كرمال انه نستخدمهم للقلي، يعني نتبل فيهم الدجاج في الطحين ونقليه. بصل اوكي. في عنا رح نعمل اكلة تانية اسمها تاكوز مكسيكي بالدجاج. اول شي رح نجيب بصلة كبيرة او حسب الموجود، اذا عندك بصلتين صغار ما في اي مشكلة، وراح نخرطها لمربعات صغيرة. خلص بالاخر بتخرب معي. تمام اوكي. عنا هنا خرطنا البصل لمربعات صغيرة، وهنا جهزناه. وعندنا هنا تنتين من الفلفل الرومي او الفلفل الحلو حسب ايش انتوا بتحكوا عليه في بلدكم يعني. وراح نخرطه برضو لها مربعات صغيرة. خليكم معنا. راح نحط هنا في المقلاية معلقة كبيرة من الزبدة، وراح نحط زيت زيتون، ونستنى شوي لغاية ما يحمر. شوية عشان يحهن يصير الزيت حمي. نحط البصل وهنحركه، نضل نحرك فيه لمدة من دقيقتين لثلاثة لغاية انه يدبل شوي. انه يدبل حاليا راح نحط الدجاج.
راح نحركه، راح نضلنا نحرك فيه لغاية ما يتغير لونه ويجف. الرومي تركنا الدجاج انه يتغير لونه. طبعا هنحركهم. وحاليا راح نضيف البهارات. في عنا بهار البابريكا راح نحط منه معلقتين كبار. في عنا كمون راح نحط هيك ربع معلقة. في عنا الشطة. في عنا بهار الأوريجانو راح نحط لنا شوي. راح نحط معلقة صغيرة من الملح. هلا فينا نحرك. اوكي تركناها تتطبخ مثل ما انتم شايفين. هلا راح نضيف كريمة الطبخ. بس ما تحط منها. اوكي حاليا ضفنا كريمة الطبخ وراح ندمجها مع صدر الدجاج. وهينا دمجناهم. حاليا راح نتركها شوي تتطبخ او يعني تقريبا 5 دقايق ان الكريمة تتطبخ وتتسبك. مثل ما انتم شايفين في عنا التاكوز المكسيكي انتهى من الطبخ. وحاليا راح نجهز له خبز التورتيه. راح نجيب مقلايه ونحميها على النار، وبس تحمى شوي بنحط الخبز انه يتحمر من تحت كرمال انه يصير بهذا الشكل. اوكي حاليا راح نحشي التاكوز بالتورتيه. راح نعملها بهذا الشكل. وراح نحط شوي. راح هنا في عنا جبنه موتزاريلا راح نقطعها على الوجه. مثل ما انتم شايفين.